السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة مميزة جدا وجميلة وبسيطة وسهلة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو فضلا ليس أمرا تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، لكن على حسب ما هتعملي الوحدة ممكن نستخدمها في مفرش سفرة أو في مفرش سرير أو بطانية بيبي، وممكن نعمل منها بلوزة أو كارديجان، ممكن تعملي منها شال مستطيل أو كوفية، يعني ممكن نستخدمها في حاجات كتير جدا. ممكن تعملي منها شنطة مربعات، يعني تقدري تستخدميها في كافة الاستخدامات. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم وهنبتدي نشتغل. في البداية بسيب مسافة من الخيط، بلف الخيط حلقة على الهواء زي ما احنا شايفين، بدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. ببتدي أكون 4 سلاسل، وداخل الأربع سلاسل هبتدي أكون 16 غرزة عمود بلفة. بسم الله، 1 2 3 4. بعد ما خلصت 4 سلسلة بسيب ال3 في الآخر وبروح لأول سلسلة اشتغلتها، بدخل في الحلقة الأمامية، أسحب الخيط وأخرج منها ومن الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. خيط البداية بجيبه معايا خلف السلاسل وببتدي اشتغل 16 غرزة عمود بلفة. طيب علشان اشتغل غرزة عمود بلفة لازم في البداية ارتفع الارتفاع الخاص بالعمود بلفة، وهو 3 سلاسل، وبعتبر الاول 3 سلاسل دول هم اول عمود بلفة موجود عندي في المجموعة. 1 2 3، وهعتبرهم اول عمود بلفة موجود معانا في المجموعة، واتفقنا مجموعتنا هتكون 16 عمود. طيب هنشتغل عمود رقم 2، وبيكون ازاي طريقة شغل غرزة العمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة اصبح معايا حلقتين. بدخل داخل الدائرة وارفع الدائرة عندي هنا سلاسل الدائرة على الابرة، ومعايا كمان طرف خيط البداية، الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، يتبقوا 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. كده ده تاني عمود. 3 4 5 6، وبكمل لغاية ما بوصل 12 عمود بلف. رجعت لكم تاني، وعفوا ان انا قلت في نهاية اللقطة ان احنا بنشغل 12، لا احنا بنشغل 16 غرزة عمود بلفة. وكده معانا 16. نبتدي نعد مع بعض. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. في النهاية في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 3 بدخل بالشكل ده وبعمل غرزة منزلقة في نفس المكان اللي انا واقفه فيه. هبتدي ارتفع 4 سلسله، بعتبر اول 3 سلاسل منهم عمود بلفه، والسلسله رقم 4 بتكون المسافه ما بين العمود الاول والعمود التاني اللي هروح اشتغل. 1 2 3 4، وكده اتفقنا مع بعض اول 3 سلاسل ده عمود، وسلسله المسافه اللي هي رقم 4 هروح للفراغ اللي بعده. انا كده اشتغلت فوق ال3 سلاسل اللي هم اول عمود، هروح بقى للعمود اللي بعده اشتغل عمود بعد منه سلسله مسافه، والف الخيط واروح للي بعده العمود اللي بعده. طيب في الشغل لما بيجي اشتغل في السطر الرقم 2، انا بشتغل فين يا بنات؟ في الفراغ الصغير قوي ده اللي احنا شايفينه، بيكون تحت حرف الفي او ما يسمى حرف الفي، لانه بيكون شكل حرف الفي او رقم ال7. بيكون عندي ضلع امامي وضلع خلفي، عمود سلسلة وهكذا، عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بيكون عندي 16 غرزة عمود بلفة و16 فراغ، كل فراغ مكون من سلسلة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر في السلسلة رقم 3 بدخل وبقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي بيكون عبارة عن ايه؟ بشتغل فوق العمود عمود، وفوق السلسلة بشتغل 2 عمود، عمود 2 عمود، عمود 2 عمود، 1 2 3 سلسلة، وبعتبر ان اشتغلت عمود فوق العمود ايه اللي تحت اللي هو مكون بردك من 3 سلاسل. السلسلة المسافة بشتغل فوقيها 2 عمود، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، ارجع فوق العمود عمود زيه 1،
فوق السلسلة اللي هي المسافة ما بين العمودين بشتغل 2 عمود، 1 2، وهكذا عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني في نهاية السطر في ثالث سلسلة ارتفاع، 1 2 3، بنقفل بغرزة منزلقة. في نفس المكان اللي احنا واقفين فيه برتفع سلسلة واحدة بس بتكون ارتفاع غرزة الحشو، وبدخل في نفس الفراغ اشغل غرزة حشو. طيب بنشغل الحشو ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. بعد كده باخد 5 سلسلة، بسم الله، 1 2 3 4 5. هسيب تحت الخمسة سلسلة دول 1 2، يعني انا هعد، انا الفراغ اللي اشتغلت فيه اهو هعد بعد منه 1 2، ورقم 3 بدخل واعمل غرزة حشو. بعد كده هاخد سلسلتين، 1 2، هسيب فراغين تحتهم 1 2، وفي رقم 3 حشو. 3 سلاسل، 1 2 3، هنسيب فراغين 1 2 وهعمل حشو. دايما من تحت بسيب فراغين يا جماعة، وبشتغل في الفراغ رقم 3 حشو. اما عدد السلاسل اللي فوق بيختلف زي ما احنا ماشيين دلوقتي بنفس النظام، وهكرر تاني معاكم. دلوقتي سلسلتين، 1 2، بسيب تحتهم 1 2، وفي رقم 3 بعمل حشو. ارجع تاني اكون 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، بنسيب تحتهم 2 وبروح اعمل حشو. هكرر لكم القعدة تاني من البداية. اخدت 5 سلسلة، سبت تحتهم 2، عملت حشو، 2 سلسلة حشو، 3 سلسلة حشو، 2 سلسلة حشو، 5 سلسلة حشو، وهكذا. 5 سلسلة حشو، 2 سلسلة حشو، 3 سلسلة حشو، 2 سلسلة حشو، وبعد كده برجع تاني اكون 5 سلسلة حشو، وبعد كده 2 1 2، وبعمل حشو. 3 سلسلة، 1 2 3، بسيب فراغين وبعمل حشو، الفراغ رقم 3. 2 سلسلة، 1 2، بسيب فراغين وبعمل حشو. بعد كده 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، بسيب فراغين وبعمل حشو. بكرر دوت لغاية ما اوصل الى نهاية السطر. زي ما احنا شايفين احنا كده طبعا كنا بادئين بشكل دائري، اصبحنا دلوقتي لو هناخد بالنا من الشكل اصبح الشكل ابتدي معايا يتكون مربع. بكمل بنفس الطريقة وارجع لكم نبتدي نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني في النهاية بعد اخر سلسلتين فوق غرزة الحشو الاولى، بدخل وبعمل غرزة منزلقة. دلوقتي زي ما احنا شايفين الشكل معايا بقى مربع. همشي بمنزلقة لغاية ما اوصل الخمس سلاسل الاولى عندي، وابتدي ارتفع 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم غرزة عمود بلفة. وبالاضافة لكده هشتغل كمان 4 غرزة عمود بلفة جنب العمود ده، يبقوا معايا 5 كده. 2، انا كده عندي 3 سلاسل رقم 1، وبعد كده ده تاني عمود، 3 4 5، يبقى اشتغلت 4 عمود بشكل طبيعي، والرقم 5 كان 3 سلسلة. هاخد 3 سلاسل مسافة، 1 2 3، وتاني في نفس الفراغ اللي هو 5 سلسلة هشتغل ايه يا بنات؟ هشتغل 5 عمود، 1 2 3 4 5. بعد ما خلصت زي ما احنا شايفين ال5 عمود، وطبعا الفراغ اللي فيه 5 سلاسل دايما هشتغل فيه ايه يا بنات؟ هشتغل 5 عمود، 3 سلسلة، 5 عمود بلفة. الفراغ اللي فيه سلسلتين اللي بعده من تحت كده هنزل وهشغل غرزة حشو تاني بنفس المكان اللي انا واقفة فيه. هروح بقى للثلاث سلاسل دول، هلف الخيط على الابرة وادخل اشتغل هنا 5 غرزة عمود بلفة. 1، ما ارتفعتش اي ارتفاعات وما خدتش اي مسافات خالص. 2 3 4 5.
الوحدة بتاعتنا النهاردة احنا نقدر نشتغلها بلون واحد بس، ايا كان اللون اللي انت حابة تختاريه، وممكن تشتغليها باكتر من لون. يعني ممكن تشكلي عدد السطور اللي معانا دول بكل سطر فيهم هيكون لون مختلف عن التاني، ويكون اخر سطر معاكي بس هو اللي لون ايه موحد تجمعي بيه بقية المفرش معاكي. 1 2 3 4 5 بروح بقى للسلسلتين، بنزل من تحتهم وبعمل غرزة حشو، ارجع تاني فوق الخمس سلاسل بكون 5 عمود، 3 سلسلة، 5 عمود كده. 1 2 3 4 5 3 سلسلة، 1 2 3 كمان 5 عمود في نفس الفراغ، 1 2 3 4 5. بعد ما خلصنا الزاوية، وبعتبر المكان ده زاوية لان هو بيكون في زاوية المربع نفسها، هروح بقى للسلسلتين اللي بعدهم من تحت، بدخل واعمل غرزة حشو، ارجع هنا 5 عمود، بعد كده حشو، بعد كده هنا زاوية، يعني مكونة من مرتين شغل، كل مرة فيهم فيها 5 عمود، يعني 5 عمود، 3 سلسلة، 5 عمود حشو، 5 عمود بس مرة واحدة، وبعد كده حشو، وبعد كده زاوية فيها 5 عمود، 3 سلسلة، 5 عمود في نفس الفراغ، حشو، 5 عمود حشو، وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض الوحدة بتاعتنا. وزي ما احنا شايفين ابتدت طبعا شكلها يتميز ويكون جميل قد ايه. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر قفلت بغرزة حشو فوق السلسلتين، هروح بقى لتالت سلسلة ارتفاع وبقفل بغرزة منزلقة. طيب المفروض ان ابتدي السطر الجديد عند الثلاث سلاسل، يعني همشي بمنزلقة لغاية ما بوصل للثلاث سلاسل كده. دي انا قفلت بمنزلقة هنا في اول عمود، بروح لتاني عمود كده منزلقة، 1 2 3 4 5، وكده بنكون وصلنا للثلاث سلاسل. طيب يا رندا، لو انا دلوقتي مش بشتغل يعني بلون واحد وبشتغل باكتر من لون، مش مضطرة او مش محتاجة تمشي بمنزلقة على كل الغرز دي، على طول هتبتدي تقص الخيط بتاعك في المكان دوت، وتبتدي توصلي الخيط الجديد فوق الثلاث سلاسل مباشرة. طيب في المكان ده ببتدي اشتغل ايه يا بنات؟ ببتدي اشتغل حشو، يعني هرتفع سلسلة ارتفاع الحشو واشتغل غرزة حشو واحدة، وبعد كده 3 سلسلة، 1 2 3، وكمان مرة في نفس الفراغ بشتغل غرزة حشو. طيب بعد كده بشتغل ايه؟ بشتغل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هنروح نشتغل فين بعد كده؟ بسيب ال5 أعمدة دول وبروح فوق غرزة الحشو اشتغل غرزة عمود بلف. هرجع اشتغل ايه؟ هشتغل 3 سلسلة، 1 2، احنا كده عملنا واحدة، يبقى كده 2 3. هسيب ايه من الغرز اللي معايا هنا؟ هسيب غرزة الحشو اللي احنا اشتغلنا فوقيها العمود، احنا طبعا اشتغلنا فوقيها خلاص، فهسيب 1 2، وفي رقم 3 هروح اشتغل غرزة حشو واحدة، ارجع اخد 3 سلاسل، 1 2 3، وهنسيب عمودين ونروح لغرزة الحشو واشتغل فوقيها غرزة عمود بلفة واحد. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهسيب بقى ال5 أعمدة دول وهروح هنا فوق الثلاث سلاسل اشغل حشو، 3 سلسلة، 1 2 3. الثلاث سلاسل دول هيكونوا كأني بكون زاوية جديدة فوق زي ما احنا شايفين اهي. في نفس الفراغ تاني هشغل غرزة حشو وارجع اكرر 5 سلسلة وبعمل عمود، 3 سلسلة، وفي العمود اللي في المنتصف بعمل غرزة حشو، 3 سلسلة غرزة عمود بلفة، 5 سلسلة، وهعمل هنا حشو، 3 سلسلة حشو، وهكذا بفضل اكرر نفس الجانب اللي احنا اشتغلناه ده مع بعض لغاية ما اخلص الاربع جوانب وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين الوحدة في النهاية بعد اخر 5 سلاسل هروح لمكان غرزة الحشو الاولى وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة. بردك ببتدي الشغل بتاعي في الزاوية فوق الثلاث سلاسل، يعني همشي بمنزلقة كمان فوق الثلاث سلاسل وابتدي اشتغل الزاوية، وبتكون السطر اللي جاي دوت هو السطر الاخير معانا لوحدتنا النهاردة. برتفع 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم عمود بلفة، وكمان بعد العمود ده هشتغل 2 عمود علشان اكمل 3، 1
2. بقى كده معايا 1 2 3، 1 2 سلسلة، وبلف الخيط وبشتغل كمان 3 عمود. 1 2 3. مش هاخد اي مسافات او اي سلاسل، هروح بقى لل5 سلسلة اشتغل فوقيهم ايه 5 عمود مباشرة. غرزة الحشو ما بشتغلش فوقيها حاجة، بشتغل على طول على السلاسل. 1 2، بنزل من تحت السلاسل او باخد حرف ايه الحلقة الخلفية للسلسلة. 3 4 5. طيب العمود ما بشتغلش فوقيه، بتجاهله، بروح لل3 سلاسل بشتغل 3 عمود. 1، يعني احنا سيبنا العمود اهو واشتغلنا فوق ال3 سلاسل 3 عمود. 2 3 زي ما احنا شايفين. برضك بتجاهل غرزة الحشو مش هشتغل فيها، واروح لل3 سلاسل بشتغل فوقيها. طيب انا لو مش هشتغل من تحت السلاسل، وطبعا انا بسهل عليكم ان انتوا تشتغلوا من تحت السلاسل، لكن المفروض ان انا بشتغل فين؟ بشتغل في الحلقة الخلفية من السلسلة. انا عندي هنا دي الحلقة الامامية بسيبها وبروح للحلقة الخلفية وابتدي اشغل العمود بلفة كده 1، او اخد الحلقة، يعني بصوا برفع الامامية كده على الابرة، وبعد كده اخليها تحت الابرة وارفع الحلقة الخلفية مع المطب اللي ورا كده. 2 3. ارجع هسيب غرزة العمود وفوق ال5 سلسلة ببتدي اشتغل 5 عمود بلفة. 1 2 3 4 5. يعني كل فراغ بيقابلني بشتغل فوقيه عمود بلفة، ما عدا الفراغات اللي انا بتجاهلها تماما، اللي هي الحشو والعمود والحشو والعمود وهكذا. هرجع اسيب غرزة الحشو دي مش هشتغل فيها، وهروح على طول فوق ال3 سلاسل دول اشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة. 1، وممكن نخلي السلسلتين دول 3 على فكرة، يعني مش هتضر. 2 3 1 2 سلسلة، وكمان في نفس الفراغ 3 عمود بلفة. 1 2 3، وهكذا بفضل بقى اكرر زي ما احنا شايفين. بكمل بسيب غرزة الحشو وبشتغل فوق ال5 سلسلة 5 عمود، بسيب العمود وبشتغل فوق ال3 سلاسل 3 عمود، بسيب الحشو وبشتغل فوق السلاسل الثلاثة 3 عمود زيهم، يعني اقصد 3 فراغات فوق 3 فراغات. بنسيب العمود ما بشتغلش فوقيه، وفوق ال5 سلاسل بشتغل 5 عمود، بسيب الحشو وببتدي اكون زاوية جديدة مكونة من 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ، وبكرر دوت لغاية ما بخلص جوانب المربع الاربعة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي النهاية زي ما احنا شايفين بيكون ده شكل وحدتنا. في ثالث سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة، الف الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي وبسيب 10 سنتي، وببتدي انضف الخيوط بابرة التنظيف. زي ما احنا شايفين دي كانت فكرة فيديو النهاردة او فكرة وحدتنا النهاردة. عاوزة بس اقول فكرة بسيطة، ان البنات اللي حابين يشتغلوا فوق الفراغات اللي انا سبتها، اللي هي مثلا الحشو والعمود والحشو والعمود والغرز اللي احنا سيبنا المكان بتاعها ما اشتغلناش عمود بلفة فوقيه، ممكن تشتغلوا فوقيها عمود بلفة مش هيحصل اي حاجة. لكن طبعا هي الباترون مكتوب بالطريقة اللي احنا اشتغلناها مع بعض بالتمام والكمال. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة. اتمنى يا رب ان هي تكون وحدة سهلة وبسيطة، وتكون كمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.